بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خوتي وجميع المشتركين تاعنا، مرحبا بكم على قناه فوريسات، القناه تاعكم خوتي المعروفه بمراقبه حاله الاجهزه وتطويرها ومراقبه حاله السيرفر اللي فيها. كما عودناكم رانا دوريا نديروا فيديوهات جديده او مراجعه على اجهزه ديجا كنا هضرنا عليها من قبل، ودي فوا رانا نعاودوا لها باش نشوفوا حالتها ولا نشوفوا كاش حاجه اي معلومات جديده عليها. كما راكم تشوفوا معايا هذا الجهاز هذا اللي معروف الكثير من الناس، كما راه واضح في العنوان، جهاز اطلس اش دي 200 الحامل للسيرفر كينج. السيرفر هذا اللي ما عندوش ان دات يكمل فيها، ما فيش لا دات اكسبيراسيون. اللي هذا الجهاز هذا اللي من 2011 ولا كاين بالك اللي كان عنده الصون من قبل يخدم. يعني هذا الجهاز هذا كما عنده واحد ونحييه بالمناسبه، واحد المتابع تاعنا يسميه الهراب. هذا الجهاز هذا يسميه الهراب لانه حقيقه جهاز سيفري داروا تعديلات الاجهزه بزاف وهذاك، ولكن هذا قاعد بنفس الرتم. هذا هو العيب اللي فيه، قاعد بنفس الرتم، ما دارولوش تحديثات للمينيو وداروا له تحديثات للسيستم تاعو، جوست هذا هو العيب اللي فيه. ولكن حقيقه جهاز مليح، جهاز اللي اليوم انا ما كما قال لك مانيش نصادف به في السوق، لانه ما راش قول ما راش ينباع، سما بالك سي بوستوك قديم. هذا هو رايح ندير واحد المراجعه خفيفه عليه، رايح نهضروا على رايح نديروا له فالوريزين. نديروا له فالوريزين، رايح نوريكم كيفاش ديروا التحديث الاخير 402 اف 402. رايح نديروا ملف القنوات، رايح نوريكم كيفاش تربطوه بالواي فاي، ولكن الواي فاي تاعو شحال من واحد على بالي بلي يعاني منه، ولكن رايح نوريكم الطريقه كيفاش. رايح نوريكم بيان سور كيفاش كما قلنا تربطوه بالواي فاي، نوريكم كيفاش تفوتوا ملف القنوات بيان سور، نوريكم كيفاش ضيفوا تردد جديد، ضيفوا كيفاش ديبلاسيو لي شان. كامل هاد المواضيع هذه راح تشوفوها في هذا الفيديو. خوتي ما تنساوش ابونيو معنا لكم كل جديد باذن الله، زيدوا دعمونا بالجام باش توجور نعطيكم حاجه جديده وتوجور يكون عندنا الموتيفاسيون للخدمه. هذا هو، على بركه الله نبداو. رايح نديروا له فالوريزين غي نيز انستالاسيون مينو بارامتر سيستم غي نيز انستالاسيون. تجيو هنايا ديروا 1 2 3 4 rien des paramètres على غينزاتو و فالور دوزين نديرو وي ونخليوه يروديماري. انا ملف القنوات والتحديث الاخير هذا راهو عندنا في اليو اس بي، تقدروا كاين خوتي روابط اسفل الفيديو فيها كامل هاد الروابط اللي تحتاجوهم، ومام كاين روابط تاع فيديوهات كيفاش اللي يكون عنده في 128 يردوا الاف 300 ولا يكون عنده في الاف 200 يردوا الاف 300. كامل هاد لي فيديو ولا شرح تاع المرور بالاف 400 كامل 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 خوتي راح تسيبوهم اسفل الفيديو. هذا الروابط هادو باذن الله تسيبوهم اسفل الفيديو، تفرجوا عليهم. والملفات اللي يكونوا خوتنا راهم اسفل الفيديو، تحتاجوهم عندكم كاع تقريبا كاع واش تحتاجوا على اطلس راهو في اسفل الفيديو. هذه هي الطريقه كيفاش ديروا له فالوريزين. عندنا جوست الشاشه راهي هكذا يدير دي فوا. انا وليت طفيتو وشعلتو باش هذاك اللي ما تروح هكذا. ونذكركم كاين حاجه خوتنا اللي عايشين في المهجر بور لي جون كي اون اطلس، حقيقه تقول ما راش سي بون، تسمى تقدر ديروا، تسمى تقدر ترجعوا للبلاد. واحد اللي عايش ليه اون فرونس ويجي شاك سيزون للبلاد، شاكاني يهود البلاد، انا ننصحو يهودو معاه ويخليه في الدار، لانه هنا في البلاد راهو يخدم تري بيان 10 سور 10. ولكن عندكم في الاوروب خوتي راه الناس تعاني فيه، لانه السيرفر تاع الكينغ راهو محظور في تيريتوار اوروبيان. سما باش يولي يخدم كاين دي ميثود، ولكن يلزم تفوت على الفي بي ان. هذا هو الطريقه خوتي. تسمى الطريقه خصك تكري ان سيرفر في البي سي ديالك،
هذاك السيرفر بي سي ديالك يولي شغل هو يمد الريزو للجهاز ديمو ديالك. والريزو في الدار الى يكون فاهم، تبدل له دير له ان في بي ان. في بي ان صافي دير فيرتوال ادريس اي بي، تسمى تردو شغل يكونيكتي نتاعك فرنسا شغل يتكونيكتا هنا في الجيري ولا يتكونيكتا في المغرب، ولا هذا هو الاشكال. تسمى الطريقه اللي ما يفهمهاش غادي غير يعيرها صح. هذا هو. بعد ما الجهاز تاعنا اشتغل كما شفنا درنا له فالوريزين، رايح نديرو له التحديث ونديرو له ملف القنوات. بعد خوتي ما تحملوا ملف القنوات وتحديث ديروهم في اليو اس بي بيان سور. نجيو بويسك نعرضو بالفرنسية احسن ولا بالعربية، كل واحد واللغة اللي تساعدو في الجهاز تاعه. نجيو ريستوري ميزاجور دي دوني هنايا بار يو اس بي. بعد ما تكونوا حملتوا هاد الملفات اللي تحتاجوها، ها هو اطلس توجور هنايا الملف وهنا الديسكريبسيون تاعها. هاي هنايا اطلس 402 وتكليكيو وي وتخليوه يدير لا ميزاجور وحده، ما تخربوا فيه ما والو حتى يطفى ويشتغل وحده باذن الله. ما راحش نخليه يكمل، ندير بوز كي يولي ريديماري رايح نكمل الفيديو. فوالا الجهاز تاعنا هو ريديمارا، راه كتبنا اطلس سيرفر كينغ. فوالا كيما راكم تشوفوا مع بعض. توجور نخليو هادي فرنسيه. ريستوري ميزاجور دي دوني، ميزاجور دي شان ساتيليتي ترونسبوندور. هادي بور باسي لا ليست دي شان. لا ليست دي شان انا هذه هي، نديرو كليكيو عليها وي ونخليوها حتى هي مباشره تمر كي التحديث. الجهاز تاعنا هو رايح ريديماري يولي يشتغل باذن الله. هذا كيما راكم تشوفوا الجهاز تاعنا هو طفى ولا اشتغل. تاع اللي مررناها ها الساتيليت اللي فيها النيل، فيها استرا، فيها اوتبيرد، فيها اوتيلسات دبليو في 3، فيها البدر، فيها اتلانتيك بيرد دبليو في 5 وفيها اسيل. الان رايح نشوفوا مع بعض. الان خوتي رايح نوريكم كيفاش نربطوه بالواي فاي. بارامتر سيستم، بارامتر انترفاس ريزو، انا راني دايرو بالكابل. نجيو ولان اس سي اي ونديرو روبوت تو ابليد تو روبوت ونخليوه يريديماري وحده كما راكم تشوفوا معنا. اطلس توجور بارامتر سيستم انترفاس ريزو ونديرو شارج لو ريزو بلو بوطون فير. هيا انا 3 الريزو تاعي هذا هو. نكليكيو اوكي عليه. اللي عنده الكاي اللي عنده المود باس يجي يدير هنا نتورك كاي، واللي ما عندوش يدير اكزيت ويدير شوفغاردي ويخرج. انا رايح عندي المود باس. المود باس تاعنا اللي راكم حافظينه. فوالا نديرو افاسي ونديرو لي شيفر بالبوطون بلو، نديرو 1 2 3 ونبدلو لو مون تاع الكلافي، نردوه لاتر نكتبو اش ومن بعد نردوه شيفر 4 5 6 وردوه ماجيسكول. توجور نخدمو بالبوطون الزرقاء. من بعد نديرو فوالا ونكليكيو اوكي.
ونديرو اكزيت وراح يدوموندي لنا سوفروغارد، نديرو وي ونخليوه. هذا هو السيستم، هذا هو لو سيستم تاع كيفاش كونيكتيه. دي فوا نلقاو بيرتورباسيون. انا توجور مع الويفي نعاني، انا توجور مع الويفي دي فوا ما يطلعليش، دي فوا خصني نديماريه مره زوج ثلاثه اربعه خمسه شحال من مره باش يولي عاد يشتغل لي الويفي. فوالا كيما راكم تشوفوا الان راهو طلع لي الويفي. الجهاز تاع اطلس كيفاش نربطو. الان راح نوريكم كيفاش نضيفو تردد جديد. تردد جديد نجيو الاسترا ساتيليت اللي راكم باغينو، رايح نضيفو قنوات الدازن في استرا ونشوفوا الحاله تاعهم اسكو راهم ينفتحوا ولا لا. ومام واحد الاخ تاعنا نحييه واحد المتابع تاعنا طلب مني قال لي ديرنا فيديو كيفاش نضيفوا قنوات الاخباريه الرياضيه تاع البين في نيلسات بعد الترددات الجديده اللي تغيروا. نفس الشيء رايح نوريوه لهم، ماشي مشكل اخو تاعنا استرا. نجيو ندورو على الفريكونس تاع قنوات الالمانيه 11160 11017 نورمالمون. لا هذا هو نورمالمون 11798. ماشي مشكل، راح نبحثوا عليهم ولا ندخلهم باش ما نغلطوش. التردد ما راش عندي. نجيو هنايا اللي ما يكونش كيما يكونش عندك هذاك التردد في لا ليست، نجيو هنا ايديسيون دي ترونسبوندور. عقلوا معايا خوتي، نديرو اجوتي بلو بوطون فير، نمشيو نديرو واش هو البولاريزاسيون هوريزونتال. نجيو هنايا نديرو الموديلاسيون بي اس كون، ونكتبو الفريكونس اللي هو 11797 27500. نكليكو اوكي ونشوفو السينيال واش يطلع فيه ولا لا. نفيريفيو التردد الزوج اللي هو 70. هذا هو التردد. نديرو سوفروغارد، نخرجو نديرو سوفروغارد، ندور روشاج دي ترونسبوندور، نمشيو نبحثو على الفريكونس اللي هذا هو نورمالمون 11171 11171 و 11797. هذا هو. نمشيو هنا نديرو تيب دو ريشيرش، نديرو نوفو سكان، نديرو ديماراج. فوالا هذا هما. رايح نشوفو الحالة تاعهم واش راهم يفتحوا ولا لا، ونمروا على بعض القنوات ونشوفوا الحالة تاعهم. بعد ما نشوفوا الحالة تاع الجهاز تاعنا، قنوات الفرنسية كما راكم تشوفوا تي ان تي. نشوفوا قنوات الأطفال كما راكم تشوفوا معنا. شوفوا القنوات الرياضية اللي يهمونا بزاف 1 و 2 و 3 في هذا الجهاز. البارح كي كان الكلاسيكو خوتي كانوا اوت، نأكدها لكم. انا جربته الامس. هذا لي ماكس مفتوحين بين 1 2 4 و 5 و 6 مفتوحين. شوفوا قنوات الالم سي سبور، شوفوا انفو، قنوات اسبانيا صحة سوري صارت مفتوحين. تجربة الامس نشوفوا 11 اوت، نشوفوا واش هو مفتوحة. قنوات فرنسية مفتوحة.
شوفوا القنوات اللي ضفناهم الان اللي هما المانيا دازن. اوت كما راكم تشوفوا. نوريكم خوتي نزيد واحد الطريقه، نزيد واحد الامر هنايا كيفاش ديبلاسيو لي شان اللي زدناهم. باغ اكزومبل دازن نديروهم مع الرياضيه هنايا، هاهي لا ليست نسيليكسيونيهم نديروهم هذيك الكوش هذاك، ايوا نمشيو لومبلاسمون اللي رانا باغيينو، نكليكيو لو بوطون روج بور مينو دي زاكسيون ديبلاسي. فوالا هنايا باغ اكزومبل اللي ما نحتاجوهمش كيما هادو نوريكم كيفاش تسوبريميوهم. فوالا هادو كامل نسوبريميوهم، نمشيو للمينو دي زاكسيون توجور بلو بوطون روج هذيك نديرو سوبريمي. كاين خوتي اللي بعض القنوات كاين اللي يبغي يفيرو ليهم يمشي لو ميم سيستيم، يمشي سيليكسيونيهم. نشوفو خوتي قناه لي كانالات اللي مسمشناهمش والحاله تاع شوفوا الان لي كانال سات هلا راهم اون تقريبا كامل كما راكم تشوفوا. سين كلاب فوالا OCS اون فوالا OCS جيون. يعني خوتي الجهاز اطلس HD 200 راهو تقريبا نقولوا راهو بيان ابار قنوات الرياضيه في استرا لي شان دوكيومونتير كلشي تقريبا قنوات افلام فرنسيه راهم كامل مفتوحين. هذا هو سما القنوات الرياضيه هي اللي راهي شويه بيرتوربي الفرنسيه ابار لي بين ماكس اللي راهي مفتوحه راهي. هذا هو الان رايح نروحوا للنسات ونشوفوا مع الاخ تاعنا اللي طلب كيفيه ادخال ترددات جديده تاع بين اخباريه. على بركه الله بويسك خوتي درنا واحد الموديفيكاسيون في لايست راهي دوموندي لنا اسكو نسوفغارديو ولا لا، نديرو وي باش نسوفغارديو لا ليست تاعنا. هذا هو هنا نيلسات كما راكم تشوفوا رايح نحوسو على لا فريكونس ما راهيش كاينه. رايح نمشيو لإديسيون دي ترونسبوندور. فوالا إديسيون دي ترونسبوندور هنا نمشيو هنايا خوتي ساتيليت نديروه ما ننساوش هادي ما راهيش كاين 12604 12604 بيان سور 12604 نديرو اجوتي بلو بوطون فير اوريزونتال. هنا DVB-S2 8 PSK 8 PSK 12604 12604 هنايا 27500. نورمالمون لا فريكونس اوتوماتيكمون السينيال تاعها يطلع. هذا هو طريقه اضافه تاع التردد الا ما كانش عندك في لا ليست تاع الترددات. هذه هي نديرو سوفغارد في الاديسيون دي ترونسبوندور نمشيو نحوسو على لا فريكونس اللي زدناها هذه هي طلعت لنا في لا ليست سيليكسيونيوها ونمشيو نديرو التردد الاخر 11054 بالك راهي عندنا هنا 11054 هذه هي فيرتيكال لا احنا عندنا هوريزونتال هذه هي. ونمشيو هنا نديرو ميزاجور نوفو سكان ونخليوها تطلع. ما طلعتناش
نديرو اكزيت فولي سوفغاردي، نديرو وي. نرجعو لإديسيون دي ترونسبوندور، نديرو نيلسات. فوالا كيما راكم تشوفو دخلنا لإديسيون دي ترونسبوندور، درنا بوز باش ما نضيعوش الوقت. كيما راكم تشوفو إديسيون دي ترونسبوندور، عندنا هنا هاد لا فريكونس اللي راكم تشوفو فيها هادي 11054، ولكن دي بي ما راهوش 27500. حنا واش راح نديرو؟ نسوبريميو هاد لا فريكونس هادي بالبوطون روج، ونوليو نديرو اجوتي ترونسبوندور. حنا اوريزونتال 8 بي اس كا 11054 27500، هذا هو. نديرو نعاودو 27500 ونديرو اوكي. السينيال هو طلع فيها، نديرو اكزيت ونفولي سوفغاردي، نديرو وي، ونخليو ونروحو ريشيرش دي ترونسبوندور. فوالا الفيديو خوتي شويه طويل عذرا، ولكن يتطلب منا هذاك كامل ريشيرش. نمشي راهي هاهي 11054، ما عقلتش واش هادي ولا هادي، ولا يهمنا حنايا. هنا مهم انا نطلع وحده فيهم، نديرو نوفو سكان ونديرو اوكي. فوالا هذا هو الفريكونس، هذا هو سي بون. نديرو سوفغاردي. القنوات هادو هما، رايح نوريكم ما نوليو ندخلو لا ليست، نسوبريميو اللي ما نحتاجوهمش وندخلو اللي نحتاجوهم. فوالا جيستيون دي شان، نمشيو نديرو نيلسات. عندكم هنايا هما دخلولنا اللي رانا زدناهم، عندكم هادو زوج. نمشيو نديروهم في لومبلاسمون اللي كنا دايرين القدام فيهم، اللي هادو هما، ونديرو مينو ديزاكسيون بالغوج. درنا فيريلي، راه نوليو لهم وندير لهم ديبلاسي. هنايا ها هما، ندير لهم دي فيريلي، وهادو اللي كانوا قدام نسيليكسيونيهم ونديرو سوبريم. هذا هو خوتي الجهاز تاعنا اطلس اش دي 200. الجهاز تاعنا اش دي 200 اللي قلت لكم خوتي راه بالاف 402 سيرفر. المحاور خوتي اللي شفنا كيفاش اعاده ضبط المصنع، كيفاش الربط بالويفي، كيفاش تمرير التحديث، كيفاش تمرير ملف القنوات، كيفاش اضافه ترددات جديده، بحث بالترددات، كيفاش ديبلاسي لي شان، شنو الحاله تاع السيرفر تاعو في استرا. هذا هو المحاور تاع الفيديو تاعنا لنهار اليوم. ما عليا خوتي غير نقول لكم بقيه نهار سعيد وفرصه اخرى ان شاء الله. ما تنساوش خوتي دعمونا بجام باش توجو نكونوا موتيفي للعمل ومواصله العمل معكم باذن الله. وابونيو خوتي معنا، الروابط خوتي تسيبهم اسفل الفيديو كل ما تحتاجونه. ومرحبا بكم في الجروب خوتي. ما تنساوش راه عندنا جروب رانا نجتمعوا فيه باش نستفادوا ونفيدوا بعضنا البعض. لاباج فيسبوك خوتي اللي عنده شي اشكال في اي جهاز مرحبا به، يبعث لي جوست المشكل تاعو البروبليم ديالو، يبعثها لكم فوطو كي نشوفوه باش نسهلوا كما قالك نسهلوا على بعضنا البعض باش نلقاو اجابه وحل مفيد للجميع. السلام عليكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. Thank you.